يلا الروس خير يا خالتي، شو في انا؟ بدنا نروح على الشرطة نعرف ليش حبسوا. من الاول خليها مشان نتصل. لا خير يا خالتي، شو في؟ امبارح اخذوا سلطان. عن جد؟ كيف شو عن اخذوه؟ جد؟ ايوه بدك تتفاجئ انت. عن جد؟ سلطان صاحبك الروح بالروح، هذا سلطان في لك مشاهد معه مليان. عن جد؟ كيف اخذوا سلطان؟ ليش؟ يلا يلا بسرعة نروح مثلا هيك شيء هيك. ما بدك تحاول انك لغتك بتعتمد عليها. الليل الشرطة اخذوا سلطان، بدي انا بدنا نروح نشوف ليش أخذوه. هذا المشهد ابو يحيى بدنا نقطع. على شو؟ هذا المشهد بدنا نقطع، بتصور عشان اخوي تنزلهنش لبعد شو شبك مش لازم. ابو يحيى بدنا.